الفصل الأول: ما هو تاريخ ما قبل التاريخ؟ يتناول تلك العصور البعيدة التي سبقت الحضارات. إن موضوعه مقدمة الكتاب قلنا التاريخية القديمة المعروفة، مبتدئا بالكون وظهور الحياة على الكرة الأرضية، عارضة نقطة للتقلبات الطبيعية ونشوء الإنسان وغرائزه وإنتاجه المادي والعقلي. ونقول هنا إن هذا الموضوع يتناول الكثير من البحوث الفلكية والأرضية، الجيولوجية والأثرية والنظريات الفلسفية والعلوم النظرية والتطبيقية، ومن دراسات المتصلة بالآداب والفنون والسياسة والغرائز والعواطف الحيوانية والبشرية. كما سنجلو على القارئ الكريم في الفصول التالية، فليس بعجيب أن يتعاون الفلكيون والأرضيون والمؤرخون والأثريون والفلاسفة وعلماء الطبيعة والاجتماع والزراعة والاقتصاد والصناعة والطب والكيمياء على إيضاح سر الكون وأصل الخليقة أو شيء من هذا، لأن ما أدركوه إلى الآن ليس يبلغ من بحر الحقيقة إلا قطرة، ومن بستانها إلا زهران. يتناول ما وقف عليه المؤرخون منذ مطلع نشوء الحضارات التاريخ، ولما كان القديمة ممثلة في الممالك ذات التيجان والإمبراطوريات ذات العروش، مبتدئة بحادث أو اسم التاريخ يوم معين أو بسنة بعينها، أثرنا أن نطلق على الحوادث التي جرت قبل، إذ إننا لسنا حيال ممالك وإمبراطوريات وأشخاص بأسمائهم، تاريخ ما قبل التاريخ. المدون المعروف بإزاء عصور طويلة وتقلبات عديدة التاريخ وذواتهم، بل إننا قبل ونظريات معقولة أو غريبة، مرغمين على أن نضرب في بيداء الظنون وأن نلجأ إلى المنطق لنصل إلى النتائج من مقدماتها. هو عرض الحوادث، أو قل إنه الحوادث ذاتها، وإنه التاريخ. يقول المؤرخون إن هو تلك الظاهرة تاريخ كان في أصله بحثا وبسطا. أما في العصر الحديث فإن الإنسانية التي تؤلف أو تعين على أن تؤلف موضوع الحوادث، ذلك أننا إذا أردنا أن نعرض كان لا معدي لنا عن أن نتحدث عن ملوكها وحكامها لتاريخ مصر. وثمة معنى أوسع منحان من معنى ظاهرة حياة الإنسان وأسره المالكة، ذلك أن يجب أن تشتعب كل ما في الدنيا طبيعية تاريخ الحوادث التي ينبغي أن يتناولها ذاتها وما يحيط بها، فيتحدث عن كل شيء في الكون والكرة الأرضية يكون هدفا للتقليب والتغيير. ولما كان ليس ثم شيء في هذا الكون ثابت، كان للكون كله ولكل جزء فيه أن غير العلماء رأيهم في العالم الطبيعي بأن الأثير، فلقد كان من أثر كشف فاصلة تاريخ تطور البيان الحسابي الثابت إلى معنى الحركة الدائمة التغيير في الكون، وبأن انتقلت الصخور والمعادن من مرحلة التحليل والتبلور إلى مرحلة التسلسل والتطور، فأصبح علم نقطة تاريخ الطبيعة وعلم الحياة البيولوية من بحوث. لقد كان الناس يقيمون المباني لتخليد ذكرى ملوكهم وحكامهم، أما الآن فالمباني تقام في المناسبات وللمنفعة الشخصية ولوقت محدود. ولما كان لم يسن للأدب والفلسفة والسياسة والأخلاق والنقد والتجربة في العصور القديمة مقاييس أو معايير، فإن التاريخ حقيق بأن يردنا إلى الصواب حين نعمد إلى نقد شاعر كشكسبير محتجين بأنه قد خالف قوانين الدراما. 1. تدوين التاريخ: البحث عن الحقيقة في أوسع نطاقها. وكان بالتاريخ كان اليونانيون الأقدمون يعنون. المؤرخ اليوناني الكبير في القرن الخامس قبل الميلاد وصافا لأحوال الأمم هيرودوت، وخاصة مصر،
والحروب القديمة التي قامت بين البلاد اليونانية وبين إيران، وكان كاشفا. في القرن الأول ديودور الصقلي رحالة طلعة حالته قلعة في غير من إجادة أو دقة. وجاء أرسطو للميلاد يصف مصر كما رآها يومئذ مماثلا لهيرودوت. وكان التاريخ على عهد يتألف من عنصرين، أولهما تاريخ والعرب، نوعا من الأدب. أما في العصر الحديث فإن التاريخ يدل على تاريخ البحث، وهو الجانب العلمي، وثانيهما العرض الأدبي، ذلك أن النهضة التاريخ كانت مسايرة للنهضة الأدبية والفنية، إذ كان المؤرخ لا غنى له عن الذي يدونه عالم غير أديب، لا يكون تناوله تاريخ واحد. التفكير 2 عن خيال قريبا، كما أن أسلوبها لا يكون جذابا وحوادثه ليست مشرقة خلابة، لأن العالم الباحث لا يحتفل للفض، فالمعنى هو كل ما يعنيه. من أجل هذا كان البون كبيرا بين التاريخ في عصر بيتيكلر ومؤلفات هيرودوت وتكسيديديس وفيدياس، وبين تاريخ يضعه السير ويليام فليندرز بيتري العالم البريطاني الأثري الكبير الذي توفي في 28 يوليو سنة 1942 عن 86 سنة، وهو واضع قواعد علم التنقيب عن الآثار، لأن تاريخ الأولين طابعه أدبي وخالد على الدهر. ولما كان التاريخ في معناه الأعم يتناول كما قلنا كل شيء، كان هناك تاريخ سياسي، وتاريخ للتجارة وللمدن وللقانون وللعلم والفلسفة. الفلسفة في ذاتها وفلسفة التاريخ التي تتحدث عن الحقائق التي سيطرت على حوادثه. ومما يجدر بالذكر أن الناس كانوا قبل إتقان الكتابة وانتشارها يتناقلون الحوادث التاريخية مشافهة، وكانت هذه الحوادث ممتزجة بالأساطير والأناشيد والشعر والنثر وأنباء البطولة والآلهة. وكانت الأسر اليونانية تعنى بتدوين أنباء رجالها على هذا منيث تاريخ الأسر المصرية القديمة ومنيث اللوحات. كذلك حفظ لنا كتاب كان كاهنا مصريا من سمنود، أمره ملك مصر بطليموس فيلادلفوس بأن يجمع البيانات المتصلة بتلك الأسر. وبعد الشاعر والأديب جاء الكاهن، فدون الحوادث في المعابد والكنائس فقد كان بونتفيكس ماكسيموس في عهد الجراكي 131 قاف ميم يؤرخ الحوادث سنويا في الواحن الخشب. وهناك تقويم سنوية مختلفة ظهرت في عصر التاريخ وقبله، فقد كان اليونانيون يؤرخون التاريخ تبعا لدورات الألعاب الرياضية الأولمبية، والرومان ببناء مدينة روما أو حكم أباطرات، والعرب بعام الفيل. ولعل تقسيم السنة إلى 12 شهرا قمريا يرجع إلى ما قبل التاريخ، لأن الإنسان الأول عرف القمر يدور حول الأرض 12 مرة في السنة. وكان روملس منشئ روما يجعل السنة 10 شهور. 2 خصوم التاريخ. وقبل أن نختتم هذا الفصل، لا معدي لنا عن أن نذكر أن للتاريخ إلى مزاياه وآثاره في العلم والتعليم والتربية والحياة الإنسانية، خصوما في أوروبا ومصر، ذلك أن عندهم أن المفتريات والدعايات وألوان التزيد والغلو قد تدسست إلى المرويات التاريخية. وحسبهم من الشواهد على هذا أن يشيروا إلى أن مئات الحوادث قد تباينت فيها الوقائع، وأن ما يجري تحت أعيننا ونحن نزعم أننا في عصر العلم والنور والحرية والمطبعة لا يذكر ولا
ينقل مشافهة أو كتابة على حقيقته، مع أنه سيكون الأساس الذي يقيم عليه المؤرخ المقبل تاريخ هذه الأيام. وعلى رأس خصوم التاريخ من المصريين عبد العزيز فهمي باشا رئيس، في 13 نوفمبر 1942 لمعاليه الحديث المصور محكمة النقد الأسبق، فقد نشرت مجلة التال: إنك مصدر من مصادر التاريخ المصري للحركة الوطنية الأخيرة، فهل تسمح بأن تتحدث عن هذا التاريخ؟ لست من المؤمنين بالتاريخ، بل إني من الكافرين بآلهة التاريخ، لأنه مملوء بالكذب. وإذا حدثتك عن يوم 13 نوفمبر فقد يكون ما أرويه لكم اختلاقا، لأنه رواية، والرواية خبر من الأخبار، والخبر كما يقول علماء اللغة يحتمل الصدق والكذب، أو كما يقول الشرعيون ما يحتمل الصدق والكذب لذاته. وقد زادوا لئلا يتناول الأنبياء وهم معصومون عن الكذب أما غيرهم فيجوز لذاته كلمة لهم الكذب، بل إن الكثيرين يكذبون في التاريخ، وليس هناك حقيقة تاريخية تكون صدقا صرفا. ولكن حادثة ذهاب كأنت وسعد باشا وعلي باشا شعراوي إلى سيرونج حقيقة صادقة صرفة. قد يكون أننا ذهبنا إلى سيرونجة بدار المعتمد البريطاني، ولكن هل يعلم أحد حقيقة ما حدث في اجتماعنا به؟ وإذا رويت أنا هذه الحادثة كما وقع، فإن روايتي تحتمل الصدق والكذب، كما أن رواية كل من زميلي تحتمل ذلك، فأينا يكون الصادق؟